عليكم. تكملة حبايب الفيديوهات من بطل مارسيل متر. هاي وجبة كاملة رايحة للاخ حسين الهلالي، فحل 2020 6101 205. هماية بطلة طايرة جنحها، حفيد بطل فوق وجوا، عيون بيض ثلج، طير جميل جدا ايضا. شوف اخوي الحبيب ان شاء الله. هاي طيور هماية 2012 طايرة جنحها، هاي منتجة لأبطال أيضا، فايزة 89 تاسع خامس عاشر. هاي نتائج الأم، الأب ابن الدناط، هذا تبزير الطير مطاري، منتج لأبطال 629 2019 سابع national. أخو هذا الطير سابع national، نفس الأم ونفس الأب، هذين رهام، لأن هذا الطير نفس الأم ونفس الأب طاير. باعوا زستر 629 2017 2019 سابع national على 22,000 طير، full أخت هذا الطير. بالتوفيق حبيبي اخوي حسين. هذا حمام ان شاء الله تتوفق بيه وفي فؤاد من بطل مارسيل وتر. هذا حلال كله رايح للاخ حسين الهلالي.